we're holding on. We rise up from the dust and clean my throat. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم تلاقينا في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم مهم جدا جدا جدا، خاصه للمتزوجين. دونك حنا حكينا على قداه طريقه للدخول الى كندا، ولا بلوبار حكينا على البيرمي ديتود، دونك الفيزا ديتود اللي كيفاش تدخل كندا عن طريق فيزا دراسه. اليوم نحكيو على اسهل طريقه للدخول الى كندا، وخاصه المتزوج. ما صاديش بزاف بلاص فيكتوريا هاي منا، بس جوست اللي ها تلقاو كدي مونيمون قدميتو هنايا. اون بليس يجي هنايا مع سكوير دورشستر هذا فوالا. وعندكم جوست اللي هي ها اقبلك تشوفوا في الدرابو تاع الجزائر. كل حد يجي ويتلموا لهنايا كيما ديروا نتوما الحراك بالجمعه، حنا نديروا هنايا بالحد يتلموا زعما هاك تاعنا. اول حاجه عندكم نتوما بالنسبه لونطري اكسبريس، قبل ما نبداو فيها ولا في الاسئله تاعها، يونا دو ليان. عندكم الليان الاول اللي هو تاع التقييم الذاتي تاع. دونك السؤال الاول راح يقول لك ما هي وضعيتك العائليه، راح تقول له انت بار اكزومبل متزوج. السؤال اللي وراه راح يقول لك هل الزوجه تاعك مقيمه في كندا؟ في الوضعيه تاعنا راح نقولوا حنايا لا، خاطر لا بلوبار راح يكونوا الزوجه تاعهم من نفس البلاد. السؤال اللي وراه راح يقول لك هل سترافقك الزوجه تاعك؟ اذا كان الزوجه تاعك بار اكزومبل عندها مؤهلات علميه، عندها دي ديبلوم يونيفرسيتير ولا باك ولا نامبورت، عندها تيست دو لونغ، تسمع حوايج راح يعاونوك باش تطلع السكور. هنا حطها دير نعم راح ترافقك، سينو في الكونترا راح تقول لا، لانها راح تهبط لك السكور برك فوالا. السؤال اللي وراه راح يسقسيك على السن تاعك، بار اكزومبل نديرو حنايا المعدل تاع بار اكزومبل 32 زون، نقولوا السن تاعنا 32 زون. السؤال اللي وراه يقول لك ما هو مستوى الدراسي تاعك انت، والدراسي هنا مش حنحكيو على الدبلوم يونيفرسيتير تاعك، ولا حنحكيو على المعادله ليكيفالونس تاعو بالنسبه لكندا. بار اكزومبل واحد ماستر هو ميتريز، واحد ليسونس هو باشلور في المعنى. في لو كا تاعنا بار اكزومبل نقولوا باشلور. والسؤال اللي راح تكون متعلق باللغه، يقول لك هل سبق وتحصلت على شهاده لتقييم اللغه تاعك بالانجلي ولا فرنسي؟ بار اكزومبل نبداو حنا بالانجلي، يقول لك هل عقبت الايلتس؟ تقول له بار اكزومبل تا نعم. وش هما لي موين اللي ديتهم؟ بار اكزومبل سبيكين ديت 6.5، ليسنين ديت من 6 ل 7، رايتين 6.5، ريدين 6.5 نقولوا في المعنى. والسؤال جوست اللي وراه يقول لك هل عقبت تيست اللغه الفرنسيه تي سي اف ولا؟ تقول له بار اكزومبل تا نعم. نحطوا حنايا معدل متوسط اللي هو 309 ولا بي 1. ابري لا كيسيون هذه يقول لك هل عندك عمل ولا خبره عمل في كندا؟ راح تقول له انت يا بار اكزومبل لا. والسؤال اللي وراه يقول لك هل عندك خبره عمل خارج كندا، اسمها في بلادك ولا؟ راح تقول له انت يا نعم. تعطي له بار اكزومبل تقول له عامين، عندك عامين خبره خارج كندا. السؤال اللي وراه حيقول لك هل عندك شهاده من احد المقاطعات، بار اكزومبل ان اوتر بروفانس من اي بقعه في العالم اعطتك شهاده للعمل ولا حاجه كيما هكا. هنا تقول بار اكزومبل لا فوالا. السؤال اللي وراه يقول لك هل عندك عرض عمل مرفوق بتقييم الاثر على سوق الشغل، او بمعنى اخر do you have a valid job offer supported by a labor market impact assessment. دونك انت راح تقول له لا، ما عندكش عرض عمل من النوع هذا. السؤال اللي راح يقول لك هل عندك تعيين في احد المقاطعات، بار اكزومبل مقاطعه مانيتوبا ولا؟ درت انت تقييم تاعك تما للدخول، عطاوك تزكيه بار اكزومبل، عطاوك سكور مليح، هنايا تمونسيوني، سينو تقول له لا. في الحاله تاعنا احنا بار اكزومبل نقولوا لا. السؤال اللي راح يقول لك هل عندك قرابه كنديه، بار اكزومبل عندك لا فامي في كندا. وهنا القرابه حين نحكيو على لي بيرسون بلوس دو 18 ans، وتكون عندك ريليشن وذ ذم بلادي ريليشن كما نقولوا احنا قرابه دم، او قرابه ادوبشن بار اكزومبل تكفل، او قرابه مارياج بار اكزومبل ستيب براذر ستيب سيستر، الاخ من الاب والاخ من الام، حاجه كيما هكذا فوالا. نقولوا بار اكزومبل حنايا لا. السؤال اللي من وراه راح يكون متعلق بالزوجه. اذا كنت قلت انت ديجا نعم الفوق، هنا راح يقول لك هل الزوجه تاعك عندها معادله للشهاده تاعها، بار اكزومبل ليكيفالونس دو ديبلوم تاعها كيما تاعك نتايا بعد، كيما في الكا تاعك نتايا قلنا باشلور. نقولوا بار اكزومبل الزوجه عندها سنه اولى جامعي. بيان سور السؤال اللي وراها حيكون على اللغه، يقول لك هل هي ثاني جوزت اختبار للغه؟ نقولوا بار اكزومبل حنايا نعم، ونعطيوها موين متوسطه ولا. وهنا هذا الاختيار راح يكون فاكولتاتيف ماهوش اوبليغاتوار كيما تاعك نتايا. لاكاز الاخرى راح تكون كالكوليت يور سكور،
تسمى تحسب السكور تاعك قداه جا. كيما حنا باغ اكزومبل جانا 327 نروحوا ندخلوا للرابط الدوزيام ونشوفوا اسكو السكور تاعنا هذا يأهلنا للدخول السريع او لا. تدخلوا في اللين هذا الدوزيام هذا ثاني نحطوا لكم في صندوق الوصف. كي تدخلوا ليه تلقاو باغ اكزومبل بلي اخر انتقاء في لونتري اكسبريس قداه كان السكور تاعو المينيمال. كيما حنا في الحاله تاعنا كان في 1 ماي هذا اللي فات 2019 المينيموم سكور كان 450. صافي دير حنا لازمنا نزيدو نعدلو شويه باغ اكزومبل نفوتو تيست تاع اللغه نجيبو سكور مليح، نزيدو في الخبره تاع العمل تاعنا ولا حوايج كيما هكا باش نزيدو نطلعو سكور باش نوصلوه للمينيموم ولا فوقو شويه. دونك كيما لاحظتوا في المرحله هذه مش حين تحتاجوا انكم تروحوا لاجونس باش هما اللي يديروا لكم التقييم. راكو عندكم في صندوق الوصف لي دو ليان اللي يديروا بهم التقييم تاعكم وتشوفوا لي سكور اللي فاتوا وتشوفوا واش تحسنوا نتوما باش تشوفوا روحكم اسكو راكم مؤهلين لونتري اكسبريس ولا المرحله ولا لا. المرحله الثانيه حتكون تروحوا لاجونس على روحكم خاطر ما عندهم دي لوجيسيال هما اللي رايحين يسمحوا لكم باش تاكسيديو لونتري اكسبريس باش تحطوا الدوسي تاعكم تيليفيرسيو لي دوكيومون تاعكم. فوالا هذا اتس تشاينا تاون. جو البلاصه فيها غير الحوان تاع الشناوه ويتو.水蓝，阿里山的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。الحكمة ضالة المؤمن وبنو الإسلام بها أولى، حيث تجدها فعليك بها عنها أبدا لا تتخلى. في القلب خواطر عن أمم في واقعها قيم مثلى، في القلب خواطر عن بحضارتنا كانت أصلا، من واجبنا أن نعرفها عن قرب وبها نتحلى. قيم أوصى المختار بها ولنا فيه المثل الأعلى، فتخيل لو نتمثلها كم تصبح دنيانا أحلى. في القلب خواطر